ذهباتنا نبيعهم. وصل خبير وصل. ليك انت خليك على جنب. ايه انا راح اتفاهم معه مشان ما يقولوا هدول كلبانين على الذهبات، ماشي؟ يلا روح روح بس على هالذهبات كل وحده منهم بتوحد اللي خلقها. شو هذا؟ ذهب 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 ذهب. خلينا نفحص اول. فحص. I love you baby. لا تقلي لي ماني، لا تقلي لي ماني، بدنا نطلع يعني بدنا اللي نطلع. ذهب ما هيك؟ دخيل الياي. I love you. لك هذا مو ذهب. ما كان شو هذا؟ هذا مزور مش ذهب. استر عرضك لا تحكي شيء قدام غياس، okay؟ استعجل الزلمة، انا بدي اسافر على المانيا، 20000 دولار بكره بيعطيك اياهم. أيوة. انا مسامحك 5000، اعطيني 5000 وخليني امشي. تفضل. ضبر روح. 50 جرام شوكولا. إيه شوكولاتة هاي دول ذهب، ما لازم شوكولاتة. حبيبي هدول شوكولا، خذ دوق. شو دوق؟ حبيبي هدول حقهم. نعم شوكولاتة محمضه، لك ال 5000 دولار. لك انت عم تمزح معي ما؟ هاي بخشيش كمان. لا لا مشان الله لا تروح. حبيبي ما بدك اياهم، عبي لي السيارة بنزينات. لا.